اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس بسم اللہ الرحمن الرحیم آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ قالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين
أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 أعوذ بعزة الله قدرته وسلطانه من شر ما يجد وآزر. أعوذ بعزة الله قدرته من شر ما يجد وآزر. أعوذ بعزة الله قدرته وسلطانه من شر ما يجد وآزر. أعوذ بعزة الله قدرته من شر ما يجد وآزر. أعوذ بعزة الله قدرته من شر ما يجد وآزر. أعوذ بعزة الله قدرته وسلطانه من شر ما يجد وحاضر. أعوذ بعزة الله قدرتی من شر ما يجد وحاضر. بسم الله أرقيك من كل داء يشفيك ومن شر كل حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. بسم الله أرقيك من كل داء يشفيك ومن شر كل حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. بسم الله أرقيك من كل داء يشفيك ومن شر كل حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة من كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أذهب الباس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم بسم الله اللهم أذهب. بسم الله اللهم أذهب. بسم الله اللهم أذهب حرها وبردها وصبها. بسم الله اللهم أذهب حرها بردها وصبها. بسم الله اللهم حرها وبردها وصبها. بسم الله اللهم أذهب حرها وبردها وصبها. بسم اللهم إنا نجعلك في نهور ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نهور ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نهور ونعوذ بك من شرورهم. يا شافي الأمراض اشفنا مرضانا مرضى المسلمين. يا شافي يا كافي يا مافي يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ اپنی پھونک مار کے پانی پر بھی دم کر لیں اور اپنی دایاں ہاتھ پوری ٹانگ کے اوپر مال لیں. ٹھیک ہے، اور تیل کے اوپر بھی دم کر لیں اور تیل کو آپ نے اگلے اتوار تک استعمال کرنا ہے اور ہلکی ہلکی مساج کرنی تیل کی. اور پانی آپ نے 2 ٹائم صبح شام پینا ہے، خالی پیٹ اور رات کو کھانے سے پہلے پانی پینا ہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کو شفا ہوگی.